بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا عزيز صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا حريص عليكم صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا رؤوف صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا رحيم صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا طه صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا ياسين صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا مجتبى صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا طاسين صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا حميم صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا مزمل صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا ولي صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا مدثر صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا مصدق صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا طبيب صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الصلاة والسلام على سيدنا ناصر صلى الله عليه وآله وأزواجه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.